لا كومبيتيسيون من الايامات اللي كنت كنلعب الرياضه فريمون لا في في دي كادو بعض المرات لي كادو ماشي ديما تيجيو هذا ولكن هاد هيروز اكاديمي في لو ديبي ديال 2021 زعما ما كنتش نقدر نتوقع واحد الكادو حسن منها صراحه ماشي الكاميرا شاعله ولا والله جو بارل سيريوزمون حيت انا صافي لونطون ملي كان خويا كيلعب في الوداد وكنمشيو نتفرجوا هذا ما بقيتش عندي علاقه بالتيران حتى غنبدا مع لاكارير مع ولدي جيت كأم فاذا بي كنلقى راسي في لوسطا حنا الا جيت نحسب وقيلا اون دي كوتش ياك 8 10 ياك تهضر على كوتش بون بريفمون غندوز مني باغورد كيفاش بدينا من لا بتيت حنا غاديين كل واحد فيكم خديت من عنده انا من بعد نهضروا زعما بون ديتاي ولكن خديت انا جو سوي اون بيرسون تري بوزيتيف وكنشوف الحاجه اللي بوزيتيف نشدها ونديفلوبيها تو سكي نيجاتيف نقدر نقول لك المعطى نيجاتيف وما نقولوش لك دون مانيير نيجاتيف ما نجرحكش ما نقيسكش ما نديموراليزيكش ونوصل لك الميساج حنا هادشي اللي بغينا نوصلو كيساسوا مع الدراري وكيساسوا مع لي بارون ياك بيناتنا نقدروا بعض المرات نقصحوا الهضره وداكشي بوغ نوتر انتيغي ولكن اون جينيرال انا بعدا بيرسونيلمون عمري ما تلقاوني استعملت واحد لو مول اللي قاصح نقدروا نخليوها لو ديريكتور لان لا ديريكسيون سي اوت شوز سي اون ريسبونسابيلتي بالاباء بزاف الحوايج ولكن لو كوتشين الفرق بينه وبين لو ماناجمنت هي ان لو ماناجر عنده دي اس ال وعنده ارتباطات وعنده بيزنس الكوتش لا الي دون لاكومبانيون في الطرطاب يقدر يدوز لك الميساج للطبق ولكن راه غيوصلك الميساج دونك نبدا بشكون يبدا الاولاني بعلاه ياك ولا الاول علاه كتعطوا لا بتيت قال لي كيعطي لي كادو باش يموتيفي داكشي انا ما شفت حاجه عليه بيناتنا راه غاسوسات تفكك منهم فهمتي غتجيب دي سويسات ولا دي بونبون راه خدا الكادو دونك حنا ما نكونوش غير بداك الوعود الكاذبه من بعد نقدروا نشوفوا شنو داك لو شوا باش لا كريديبيليتي ديال علال ملي كيوعد راه كيعطي دونك انت لقيتي واحد البيي ديال ديك الفئه اللي ما ساهلاش هي لا موتيفاسيون نهضر مع مونيا باسكو بقى في لا ميم سيكسيون مونيا قالت لك انا عندها واحد الحاجه اللي نوطيتها انا لا كومونيكاسيون اي لا اون بون كوم وانا شتا كيفاش كتخدم شتا مع الوليدات شتا مع لي بارون اللي كتجي كتستقبل الي سوريونت هذا الشيء كله مهم يعني حنا باقيين في واحد لابارتي ديال لو ماركتينغ وانا مع لي بارون مهم محتاجين لهم يديروا لنا البوشه وغير يمشي عند واحد اخر ويهضر ولا اكويون شاليغو هادشي محتاجينه بور لو مومون بحريه يعني راه الحنان ديال الام تخيل حنان منين الانسان معك التيران خايفه عليه يطيح راه قلتها لها قلت لها كان يضربني وما تخليه يضربنا ضرب لي غير تحامل كنضحك لا يعني ملي كتثيق شي حد غير يضربوا ديالها بيرسونيلمون لا كيثيق شي حد كتعطي ليه ولدك وانت مهني مرتاح البال انت ما ضربتيش دابا حنا انت ما ضربتي الدري انا عارفه كضربوا لصلاح ما غاديش نجي نتقلق ما نخليش ولكن ما خليش لا ما تقدر تدخل دونك انا بالنسبه لي ليكيب ديال لا بتيت سيكسيون مخيره ما عندي مشكل فوزات من بعد نشوفوا شنو نقدروا نديروا ندوزوا ليكيب اللي من وراها جو كخوا سي مهدي حيت ما قلتيش بيس مهدي بيان 11 ياك من 9 حتى 11 من 9 ان شاء الله باقي ان شاء الله قدامي ان شاء الله بيان سور ان شاء الله ديما شنو هضرتي على واحد الحاجه ديالاش شنو قلتي لهم انا كنكذبوا عليهم بيان انا ديك القضيه ديال الكذوب حنا غنشوفوا مع السي حمزه كيفاش نديروا ليها حنا قلنا داك لو فيبل السي مهدي ايلي اوبليجي السؤال اللي سول قبل السي فنون السي عبد الله راه حنا اوبليجي ان داك الدري الا ما دار شي حاجه ماشي هو اللي غلط راه جاي يدير شكارت ولا بصليبه وهز كوداش يعني باش ينجح يعني هو دار اللي عليه اش كتبقى خدمتنا دونك انا باش عندي دي فيبل وكنكاتيغوريزيهم في فيبل وهذه انا بالنسبه لي الكوتشين ما مسموحش بها وخا يكون عنده انا نعطيك مثال وهضرنا على ملي كتكون عندي نقطه فيها 8 على 20 في الماط وواحد عنده 20 داك كنقول ليه برافو مول 20 مول 8 ما كنقولش ليه توي فاهم كنقول ليه سي ان ترافاي انسوفيزون كنعطيه الامل il peut faire mieux et donc هنا فين كتدخل ديك لا بسيكولوجي وكاينين نماذج حتى في الابطال يعني اللي تيترينيو اللي كانوا ضعاف وخدموا ولاو مزيانين جي ريان ا دي زعما سينو هضرتي على كريديبيليتي ديال لو كوتش وهذا هاد لو بوين نقدروا نشوفوه من بعد تحسن الامور خصنا نعاودوا على السله اللي صيفط لك الدراري واجدين فهمتش الفرق صيفطهم لك ناضين راه جوست من بعد راه غتولي على الناس الا خدم هذا في الفئات الصغرى غتهنى انت دابا حنا شكون لا غروند هضرنا مع السي مراد عيني دونك الفئه اللي عند السي مراد عيني اصلا هو تيران ليكسبيريونس بزاف ديال الحوايج اللي منين سولو سيفون انا دابا كنعطيكم لي زوبسيرفاسيون زعما لي غون بلين شنو بان ليا غني على كل تعريف كنعرفوه مشهود ليه زعما بالكفاءه واللعب وبزاف د الحوايج داكشي كله كيكون في صالح العمل ديالو انا انسان كيجي مجرب ولاعب عارف كومبيتيسيون عارف مونطال كيجيك من الاخر عنده ديك القضيه ديال او بي وراه تعامل معاها يعني جاتو ديك او بي حط واحد هنا يعني انا بالنسبه لي مع مراد غيكونوا خدمه بلوس سور ليكيب اللي عنده اكثر ما هو
لان مثلا هو احنا خدامين الايكيب نجمعوا، ولكن هو بحال هادشي غنقدر نقول لكم هو دوزو سمع دي كوتش كبار مني وناس كبار مني فين غنبان انا اللي هو بالعكس يقدر يعاونني، لان ملي كنشوفوا شهاده رجل اللي ممارس لعده سنوات وكان محترف وجا هذيك اضافه بالنسبه لي ما جي ريان ادير. امي شكون من بعد السي وديع هضر على واحد الحاجه مهمه. اولا هنا بغيت نجمع واحد القضيه ان لو جول يعني الكارديان دو بوت عنده بعدا مكانه خاصه في ديك الفرقه ياك. وهنا واحد السؤال اللي ديما كان كيتبادر لي الدين ديالي، كيفاش ملي كيجيو وليدات صغار مثلا السعلال كيفاش كديو هذاك كون ولي زوطخ كيوليو دي واش كيكون عندكم واحد العين كرويه ولا الدري كيكون عارف راسو شبان الحب ديال الميتي الوليد كنقول لهم شكون اللي بغى يمشي للبوطو كنعطيهم الخشيه كيمشي للبوطو كيوقف، وهذيك الساعه العين ديالنا كتشوف واش غيقدر يدير ولا ما. تري بيان. من بعد ملي كتجي كما قال السي فنون ان التعامل ديال الكارديان ديال لو بوت مع المدربين ديال الكارديان كيكون سبيسيال، بحال مثلا ملي كتكون كما كيقول كتهبط الفيستير راه الدراري كلهم مع المدرب، ولكن نتوما مجموعين مع المدرب ديالكم عندكم عقليه لان حتى المجهود ماشي لو ميم، لي زوبجيكتيف ماشي لي ميم. هذوك عيانين في ميطا غاديين جايين، انت بوتيتر كنتي في راحه ديك الميطا عندك اوبجيكتيف غير تسيكوريزي باش تخرج بزاف ديال الحوايج. اي دونك هضرتي على واحد الحاجه اللي كناخذ امور ديالك، سولك ديالك شنو سامه بعدا قلتي لي لامور، انت كتبغي شنو كدير والدراري كيشموا داك لامور، حيت الحوايج باش نقول لكم اللي كنديروهم عن قناعه وتيستي كما كيقولوا في شي برودوي تيستي ابروفي كنكونوا حنا مجربينهم وكنبغيوهم الدراري كيحسوا بهم، كنتي كتمثل عليهم كيعيقوا بك الدراري سون مالان ما تكذبش عليه. اي دونك انت لافونتاج ان عندك وليدات مزيانين ومستوى على ما قال لي انا باقي ما شفتكش زعما ما شفتش وليدات. درتي على واحد لا دوفيز اللي الا درناها في جميع لي سبيسياليتي في المغرب، الا ولينا غير اللي كيبغي شي حاجه كيديرها غنمشيو. Très bien, donc je t'encourage à continuer à délivrer ton travail بهذاك l'amour. C'est excellent. ندوزو للسي رضا ياك ان جون اللي كيبراتيكي مرحبا به، صافي بليزير انك دير جوج حوايج على فوا، تعطيك بوليفالونس، تعطيك بزاف د الحوايج. حضرتي على واحد الحاجه زوينه دويتي على لا كومونيكاسيون ياك، قلتي انت كتادبتي واحد الكومونيكاسيون كتعامل ما عشناش حنا هادشي، ما كانش حنا هادشي ياك. واحد الوقت فاش كنا نتوما كتريني ولا حنا مثلا كنا كنقراو ولا هاد الامكانيات اللي اليوم كاينه ما كانتش. الحمري كانت لي بارون مساك الله يسمح لنا الوالدين كيبقاو دوك لي باتيس ما كيخرجوش ما كانش لا ماشين وبالون ولا مشى ليك خص يجيب بالون وزادك تبقى يولي صاحبك ذاك النهار باش تشري معاه معرفه يجيب البالون. يعني حنا اليوم في الاكاديمي والبالونات واللوان كلشي موفر وما كاينش ديك الكاليتي اللي كانت المستوى. دونك حنا شنو هو باقي جال كنقلبوا على ان ملي تكون اون غوليف في هاد الاكاديمي نقلبوا على داك التجويد، تكون عندنا لا دوفيز ديالنا هي الجوده. بوتيت حنا دابا عندنا فئات صغرى باقي ما عندناش لي كومبيتيسيون، واحد النهار نولي عندنا فريق اللي كننافسوا به تكون فيه الجوده، بحال اكاديميه محمد السادس وذلك كيتخاد منها كيمشيو للفروض وكيمشيو بعيد. لان علاش كاين جميع حيت كلشي كاين قرايه سبور مواكبه اوطو الدري خصو ينجح. مثالي بسي عبد الله واخا ماشي نفوت حنا في السبور نفس العقليه نفس دويتي انت على نفس هذه القضيه انك كنتي كتحلم تكون لاعب. ما كانوش الظروف مدينه صغيره باش نقول لك ان الباسكيت حتى في كازا كانت الوداد والرجاء بزاف وما كايناش خصك فلوس باش تدخل ليكول ماشي بحال الكره كتهزها تلعبها في الدرب ولا كتلعب في الكوليج يعني التيران ما موجودش. اي دونك قلتي واحد الحاجه انك ما قدرتيش تمشي بعيد ياك كوميتون ان جوور. كينصحح لك مسيو فلون قال لك هذيك النجاح شنو كتعني لك؟ النجاح ماشي اون جينيرال كيكون توصل كلاعب. نعطيك انا مثال، انا وقت هادشي كتقولوا كله عشتوه من خويا هو كيتريني صغير وهاد الفئات وهذا ما كنتش انا كنلعبوا ما عمرني ما قلت غادي ندير الكره. واحد النهار جاتني اوكازيون نخدم في كره بعيده على كلشي ما عمرني كما قال لان داك لو بونطوج ولات دابا في ليسكاو يعني من احسن المعاهد في المغرب كاينه لا جيستيون سبورتيف لي ماناجر سبورتيف اليوم ولات اون كارير. اي دونك انت اليوم الا كنتي مؤطر داكشي ما وصلتيش ليه غيوصلوا ليه الوليدات بصمتك كاينه. انا بوتيت في المات كانوا عندي اهداف كبار نمشي لنازا ولكن التلميذ ديالي مشى لنازا لان لي ريزو سوسيو ولا التكنولوجيا عاونات الوليدات. حنا كان خصك تقلب على المراجع كنقلبوا في الجوطيه على الكتب القدام باش نخدموا ولكن ما نتصرفوش بانانيه وباننا كنا محقورين. لا لو بارطاج انا داكشي اللي ما قدرتش نكمل نعطي المشعل اللي هاد الوليدات عندهم كله والاكسبرتيز ديالي ونشوف داك لا كونتينيتي في الوليدات الصغار. ونهار اللي غادي يقولوا شكون ترينا به ترينا به عبد الله شكون بقى ليا Marius, c'est la fin. Donc c'est Marius, bon, c'est vrai que j'ai fait la même remarque pour le tonus, pour le ton.
le volume. Moi, je crie, hein. Je suis prof, Et c'est vrai que le ton, la voix, donne une idée sur la personnalité. Je ne dis pas, c'est vrai que tu es le dernier et c'est normal que tu n'es pas encore à l'aise. Ils sont déjà des amis, ils vous connaissent. Mais l'intégration au sein de l'équipe, tu es le dernier arrivé, c'est normal. Tu vas te prendre ton temps, tu as d'autres occupations à l'extérieur, c'est pas évident. On comprend tout ça, mais on veut que Marios un jour, il parle, il discute, il débat, il propose, c'est ce qu'on veut. Parce qu'on est une seule équipe, c'est ça? Tu me promets? C'est ça, je voulais voir le sourire. Tu me promets. Et sinon, Hajili Andi,